السلام عليكم. بالنسبه للناس اللي كيسولوا على طريقه استعمال ميكوسيل، فانا ديجا حطيتها لكم عندي في قناه ندى هيلث لايف، ولكن غنشرح لكم طريقه الاستعمال وخا ندير لكم بقيتها غير شويه. هاد ميكوسيل فهو بالنسبه للوليدات الصغار من عامين والفوق، يعني بالنسبه للوليدات اللي عندهم قل من عامين ما غاديش يقدروا ياخذوا هاد ميكوسيل. هذا فيه الكربوسيستين، واحد الماده اللي هي سميتها الكربوسيستين. هذا ميكوليتيك، يعني كينقي الصدر، كيخوي الكرشه اللي كتكون في الصدر ديال الوليد. كيف ما قلت لكم غاديين ياخذوها من عامين والفوق. طريقه الاستعمال ديالو غادي ياخذ واحد الكويير صغيره من مورا الماكله، يعني كويير من مورا الفطور وكويير من مورا الغداء وكويير من مورا العشاء. هذه الا كانت عنده غير لاتو يعني عامره، يعني لاتو غراس، الا كانت عنده الكحبه ديالو عامره ياك. هذه من جهه اخرى، بالنسبه الا كانت عنده الكحبه وعنده مثلا لا فيفر او اللي عنده السخانه، فهنا كنعطي مثلا الباراسيتامول. كنعطيها واحد المده ديال واحد النهار، يعني كنبقى نجرب باراسيتامول وكنعطي مع طبيعه الحال الدواء ديال الكحبه. الا ما هبطاتش ليا هذيك السخانه اكيد خصني نعطي لونتيبيوتيك. يعني هنا اللي بغيت نوصل لكم هو ما نجيوش وناخذوا لونتيبيوتيك، نديروا بعدا يعني اونتي بيريتيك اللي يهبط لينا السخانه، بحال دوليبران، بحال سيتاميل، بحال بارونتال، بحال بريفين، بحال شي حاجه اللي كنعرفوها بانها كتهبط لينا السخانه. غادي نستعملوها لوليداتنا ونعطيو معاهم هاد ميكوسيل سيرو. هاد ميكوسيل كيدير 12 درهم او 13 درهم في لا فارماسي، يعني الثمن ديالو رخيص. والناس اللي كيسولوني على راني داكشي قلت لكم في القناه، راه عندي مفصل غير هنا. المهم كنختصر لكم. الناس اللي كيقولوا لي اون فوا ملي كنحلوا الفلاكون شحال غتبقى لينا، راها كتبقى شهر. اصلا الا تبعنا واحد التريتمون ديال اون سيمين، راه الفلاكون ما غيبقى فيها حتى شي حاجه، يعني راه القرعه يلاه فيها 125 مللي، يعني ما يبقى فيها حتى شي حاجه. ولكن الناس اللي كيديروا مثلا تريتمون غير يومين كيوليو وليداتهم مزيان، راه كتسدي القرعه وكتبقى شهر. كتكتبي لا دات وقتاش حليتي القرعه، ماشي وقتاش شريتي الكرتونه، وقتاش حليتي القرعه، وكتخليها اون فوا كيفوت شهر كترمي لي سيرو. ماشي لي سيرو راه ماشي بحال لي ساشي لا، كتكون التاريخ ديالهم هي اللي كيكون في لومبالاج اللي على برا. فكنتمنى تكون يعني استفدتوا معايا في هذا الفيديو صغير اللي حطيته لكم. كيف ما قلت لكم، بالنسبه للناس اللي بغاو يعرفوا اكثر فغادي يدخلوا للقناه، اكيد غادي نلقاو معلومات مهمه على حتى ميكوسيل، حتى غيناتيول، حتى توبليكسيل، حتى بروسبون، يعني كاع لي سيرو ديال لا توغرا بالنسبه لوليداتنا راني حاطه.